الخوت، في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم بزاف ديال البياسات اللي كنشري من الجوطيه بثمن مناسب والثمن باش كنبيعهم، والاكثريه ديال الحوايج كنحتفظ بهم عندي في الدار اللي كيكونوا خاصيني، والمتبقيه راه كنبيعهم. المهم في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم شنو شريت اليوم من الجوطيه. المهم شرينا شي بياسات، غادي نوريكم كل بياسه والدور ديالها وكل بياسه شنو كدير، وحتى شي حوايج دابا اللي ما عرفتهمش غادي نوريهم لكم. فيه واحد الصوت خطير، هذه ديال الماكياج ديال البنات راه يعرفوها، هذه مراية ديال الماكياج كتشعل بالضوء، وفيها حتى داك ال zoom، دوك اللي في الجناب كيزوميو مثلا شي حاجة بحال كتكبر بحال مكبره. وهذا واحد ال pot هو اللي بغاة مرحبا، تا هو النمرة 26 25 26. المهم مليح d'origine. هذا واحد البالون فيه الشعارات ديال première série ديال السبليون كامل، شي بارسا، اتليكو مدريد، فالونسيا، فيلاريال، المهم فيه الفراقي كاملين. هذا واحد الصويك شوي فيه couleur زويون، باقي نقي باقي جديد، فيه واحد البزيطيم ديالو على ما اظن واقيلا ديال الماكياج، هو sac زويون، التوب ديالو ناضي. المهم original كما قلت لكم، راه كلشي هادشي اللي كتشوفيه هنا d'origine. هذا راه ما تلقاهش مثلا بلاصة ديال الجديد بهذا الشكل هذا، ما تلقاهش، واخا تلقاه ولكن ماشي نفس ال qualité، ماشي نفس الصنع. المهم هاد ال sac هذا تشوفوا فيه العجب معايا اليوم. واحد السنجاب شي كتباركلو على نيفو، شي كيشعل كامل بالضوء من عينيه كامل، الشي راه كله الضواء، الديل ديالو كامل كيبقى حتى هو يعني شاعل بالضوء، كيبقى يسيني بالكولورات، كتباركلو على نيفو، كيبقى يهضر، كيبقى يدير شي اصوات. في واحد البوطونه من اللور كتعاوتاني الا بغيتي يبقى يهضر، تيبقى يهضر بالصبليونيه. المهم زويون، فيه شي couleur زوين ديال البنات، هذا فيه couleur واعر سنجاب. كاين هاد الروبو هذا كيتحرك، كيمشي عنده الرويض من التحت، المهم كيتمشى، عنده واحد ال écran راهي في الكرش ديالو الشوع، هذيك راه كتبقى تخدم فيها بحال الحرب، عيط تضرب فيها الذرة والشوع، كيبقى يضرب فيها بحال القرطاس، المهم كيبقى يتحرك. هادي المهم هذا ديال شي دري بحال هكا، هادي روبو صحيح مليح، روبو ناضي. تا هو راه en marche، هو الشو كيما كتشوفوا راه خدام، تا هو نفس الشكل ديال هذاك النونوس، هذاك السنجاب اللي داز دابا اللي وريتكم عندي الفيديو بحالو. تا هو عنده واحد البطونات من اللور كتختار يعني شنو بغيتي الدور ديالو شنو يدير. هادي واحد الباندا ديال على ما اظن واقيلا ديال الكرش، بحال هكا البنات كيديروا لايروبيك ولا كيديروا la salle ولا هادي راه باندا ديال الكرش كدار باش كتجمع بها الكرش. هي باقا جديدة ما عمرها مستعملة، d'origine، باقا بالكارطونه ديالها كما شفتوا. هادي راه هي الكارطونه ديالها، راه المهم سنطه ديال الكرش، هادي ديال البنات اللي بغاها مرحبا. هذا واحد ال gonfleur ديال الطوموبيل، دابا تحنسرتي في الطوموبيل مثلا ولا تفشت داك الرويضه والليل، هاد ال gonfleur هذا تيتنفخ به الرويضه، تنفخ به مثلا اي حاجة ديال الريح تنفخها به، فيه pile شي كيما شفتوا دابا انا في الطوموبيل، هو اللي في الطوموبيل راه هو هذا اللي في الفيديو، او الشو كيشعل بالضوء. كتختار انت الوقت ديال كتختار شحال ديال الريح بغيتي دير، مثلا يا طوموبيل يا بيكالا يا اي حاجة. المهم d'origine هذا لا مشيتي سولتي غتلقاه داير 112 122 اورو واقيلا، شي 1200 حتى 1500 درهم واصلين. هذا gonfleur مليح اللي بغاة مرحبا. هذا واحد القطيط، ممكن ما نقول نوصل لكم واحد المعلومة، اي قط ولا اي مش ولا اي شيء، انا قط ولا مش، اي مثلا لعبه لقيتوها وبغيتو تاخذوها خصها تكون من الاحسن تكون كتحرك ولا تكون كدير شي حركة باش الدري كيبقى يتجاوب معاها. اما دوك اللي كيكونوا حابسين ما ناقصين، كيكونوا شي لعبات زويونين، اما الا كانت كتحرك كدير شي دور كيبقى يتلاها مع الدري. هذه واحد اليومية ديال 2012 قديمة، تجي على داك الشكل بحال ديال الرسالة، شي فيها واحد الديكور زوين، فيها واحد التوب، هادي بحال مثلا شي واحد بغى يعلقها ديكور وصافي حطها. هنا شنو كاين عاوتاني؟ هذا واحد الكابلي فيه Type-C وفيه ايفون وفيه سامسونج في دقه وحده، وهذيك راه MP4 اللي حطيت. هذا câble ايفون d'origine، تا هو شي كابلي خيط d'origine، تا هو الاثمنه مناسبة. الدراري اللي تياخذوا من عندي وكذا راه عارفيني شنو المعاملة كيفاش. هذا واحد تيبيض السنان، هذا ديال المانيا، فيه الشيته، فيها جوج ريوس، فيها face كتضرب بيه ديك بلاصة ديال اللحم، و face ديال السنان. كاين وقع شي 12 حبه على ما اظن ولا 8 الحبات من هادو. هادو تا هما الدراري اللي بغاهم مرحبا، عارفين الدراري كيما قلت لكم. هادو واحد les gants ديال ال boxe original، les gants ملاح، les gants ما نقولش داكشي، les gants فيهم الثوب ناضي، وحتى فاش كديرهم بيدك كتحس بيدك خفيفه، ولكن راهم ناضيين d'origine. هادو طاليان، هادو خديتهم عند واحد vacancier طاليان. المهم هادو حتى هما راه ملاح، اللي بغاهم مرحبا تواصل معايا، راه نمرة الواتساب مرحبا، نمرة على ما اظن وقيلا 14. هذا ميكي ماوس، هذا كيشعل بالضو، هذا راه فيه واحد الحجرات من اللور كيشعل بالضو. هادو واحد المقايبطات كيوقع شي 6 المقابط ولا 7 المقابط، حتى هما كيشعلوا بالضو، كدير لهم جوج حجرات كيشعل بالضو. اما نوريكم كيفاش تشوفوا دابا هو يشعلوا بالضو. المهم هادو واحد البولات بحال كاش واحد عنده شي مناسبة ولا ديك يعلقهم. هادي اللي قدامي كاويه باش كي شي خيط مقطع لك ولا هادي، هذيك راه هادي اللي كتشوف فيها، هادي هي باش كتسوديه ديال بالالومنيوم ولا سميتو، عنده واحد السمية شي يقولوا له كاع دخلنا لدون، يسوديو باللدون. هادي واحد الطابليط مازال ما جربتهاش، هذا ديال سميتو ديال الموسيقى، هذا واحد تيبقاو يطلقوا بحال الضوء، كتخدم مثلا موسيقى ولا هادي كتبقى كتشعلو، هو كيبقى يدير بحال ها شوف شي كيما كتشوفها في التصويره، كيبقى تختار كاين فيه الضو كيبقى يضرب ولا الضو كيبقى direct بحال شاعل بيض. المهم انت ديك الساعة كتختار تكون بحال داكشي ديال الحفلات. ها واحد اخر كاينين جوج مازال ال sac تشوفوا فيه شي حوايج. هادي tondeuse براون، tondeuse مليحة، هادي ماركة tondeuse ديال تخلي ال zéro. هادي المهم tondeuse وازنه، كيف الا هزيتيها في يدك بحال هز معاك كيلو. المهم tondeuse مليحة هادي، حتى ال chargeur ديالها d'origine، هادو الاولين هادو فهمتي تيكونوا صحاح براون. المهم فيما تلقاو شي ماركة براون، هي في شي شوارات هي في اي حاجة، المهم براون عرفوها ماركة. هذا pochette ديال ال passeport ولا كاراطو، المهم ديال الناس اللي كتبغي تحافظ على ال passeport ولا هادي، كاين هادي كيديروا ولا الوريقات مثلا كيديروهم في هاد ال sachet هادي. كاين وقيلا شي جوج عندي ولا. هادي واحد aspirateur صغيرة كتشارجا، aspirateur كاين صغيرة هي كتشارجا، مثلا شي بلاصة ما كتوصلش ليها ولا شي في الطوموبيل ولا هاديك aspirateur كتنيطويي بها، مليحة خدامه en marche، فيها واحد الصويت حتى هي، عندها واحد البوله مثلا بالليل بغيتي تنيطويي شي حاجة بعيدة ما كتبانش لك، فيها واحد البوله كتشعل ديك الساعة كتبقى تخدم في خاطرك. المهم هادي aspirateur صغيرة زويونه فيها manuelle واعرة كتشارجا. هذا ليزيه وحده لاصقه ب chargeur ديالها مخلينا. هذا واحد ال chargeur ديال سميتها ديال الطوندوزات، قليل تيكون هذاك ال chargeur. هذا بزطام ملاوح بتصويرة مولاه بسميتو بوراقو باش كيمشي يدوز في الطبيب كلشي، ولكن قديم، السنة ديالو قديمة بزاف، كلشي واحد مات مسكين ولا حولو بقشيشو وصل لعندنا. هادي ديال الدراري الصغار، هاديك طيرمو صغيرة. المهم هادي ديال الدراري الصغار زويونه باقا جديدة، خديتها هادي من عند واحد vacancier فرنسا. هادي حتى هي طيرمو زويونه ديال الدراري الصغار بحال هكا تيمشيو l'école كيديوها معاهم. هادي chariot، هادي كحلات كتشوفو chariot. هذا بريكه، بريكه من النحاس. هذا هادي كانوا هادو واحد المواقن ما عندهمش السماطي. المهم en marche، السماطي ديالهم راه موجودين، الشارجورات ديالهم راه ولاو موجودين ماشي بحال شحال هادي. وهادي واحد البياسه ديال البلوتوث كتاكتيفي مع التلفازه، البلوتوث هي من تليفونك للتلفازه direct بلا ما تحتاج تبقى تحمق راسك جيب ال pièce جيب هادي، بياسه وحده كافيه راه شي بلوتوث من التلفازه لتليفونك. هادي مكانه صغيرة مازال غنشوفو ال sac شنو فيه عاوتاني. هادي سميتها ديال البلاي، سميتها مانيطا ديال البلاي سوني خدامه en marche، اللي بغاها حتى هي مرحبا. بلاي ديال بلاي ما عرفتش trois ولا انا ما كنلعبش هادشي ديال البلايات وهادي ما عنديش معاهم. المهم هادي ديال بلاي اللي بغاها مرحبا، راه خدامه en marche ماركة سوني. هادي بريكه، شو بريكه من النحاس، بريكه بحال الشكل بحال العصفور. هذا pile ديال صحاب الصايد ولا دوك اللي مثلا كيخدموا بالليل كيبقاو شوية معطلين تيضربوا بريكولات ولا هادي، هذا كيصلح كيتعلق في الراس. هادو USB يات، كاين الربعه فيهم 1 جيجا. الدراري اللي تاهما اللي بغا شي وحده من هادو مرحبا. هادو USB يات فيهم 1 giga، porte-clés ديال الساروت، ولكن هو راه USB. تجمع فيه مثلا شي حاجة ولا هادي وتيبقاو في السوارت ولا تتعلقها في شي ديكور. هادو ليزيات عاديين. هذا baffle Bluetooth خطير. هذا ملي غنخدم دابا ما عنديش كيفاش ندير نخدم لكم، حيت عندي تليفون واحد كنصور به. مو كان عندي تليفون الثاني وغتسمعوا الصوت ديال هذا ال baffle. هذا شي حاجة اللي ما يمكنش، صغير بزاف ولكن الصوت ديالو يا سلام. baffle خطير وفيه حتى ديكور زويون، ديرو في جيبك هذا كاع في petite poche، يتخشى في petite poche. ولكن راه الصوت كما قلت لكم ما نعاودش لكم، وتهضر منه واخا تكون حاطو حداك مثلا، عاود ما تفرع ال baffle ديال التليفون كتحط حداك هذا في البيت، ولكن راه فيه صوت ناضي. هذه بريكه على شكل تليفون خدامه حتى هي. هذه واحد pièce هذه اللي شو اللي دفعت دابا بيدي ليمونيه، هذه كتخشيها في الضو كتبقى شاعله بواحد الضو خفيف، كتخشيها في ال prise مثلا الدري صغير في البيت ولا هذه كيبقى واحد الضو خفيف بحال القمره. وهذا واحد على شكل ستيلو، ولكن هو ماشي ستيلو، كتركب فيه ريوس، فيه plat، فيه ميريكان، فيه واحد رقيق، المهم بحال الشكل ديال صاحب التليفونات كتحل به ال visseuse. المهم هذا ناضي حتى هو، هذا كي بحال هاد ال pièce هذا ما كنخليه ليا، ما كنبغيش نبيعو حيت كنحتاجهم، كنبغي نحل بهم شحال من حاجة كنحتاجهم. هادي ديال التليفون عنده واحد ال pièce اخرى كتكون كتلصق فيها الفوق، كتلصق فيها تليفونك مثلا تحطو بغيتي تصور شي حاجة ولا هادي كتحطو وكتصور به. هادي واحد ديال فيها كيكون فيها موس وتيكون فيها مقاص قديمة، راه الناس يعرفوها هادي. المهم ديال البريكولات، هادي شي حاجة ديال dépanner مثلا، الناس اللي كتخيم بزاف، الناس اللي المهم هذا كيتحتاج بحال كتحطو في الطوموبيل ضروري. ماضي زقن هنا راه ضربني في صبعي في واحد اللمضه ما نقولش لك، ماضي ديال بصح، انا راه زقني قاسني في صبعي. ماضي شنو ماضي؟ يعني ماضي. هادي واحد بحال الشكل ديال على شكل كورميطه، وهي راه ساعة. شو هادي لقيتها في واحد ال sac، دابا نوريكم الفيديو ديال داك الشيء فين كيكون هاد التخربيق هذا ديال الذهب والفضة والنقره والنحاس، كلشي داك التخربيق تيكون في واحد التواش. هادي واحد الكمانجه، كمانجه، هادي واحد الكمانجه صغيرة، شو عندها واحد الديكور زوين بالباليزه ديالها، داكشي ناضي حتى اللي مصايبها، يعني داكشي منقولش لكم، كل حاجة محطوطة في بلاصتها تتبان لك بحال راه كمانجه كبيرة. المهم كمانجه زوينة حتى هي، اللي بغاها مرحبا. شو كيفاش دايرة، المهم style شي كوامانجي بغا يخلي عنده تراثي حتى راه زوينة بالعيبه ديالها. هادي ديال الدراري الصغار، فيها واقيلا من 3 شهور على ما اظن، من 3 شهور ل 9 شهور، اما من 3 شهور لعام. المهم هادي ديال الدري كيتخنق بالليل على غفلة ولا هادي كديرها له في فمو كتسبيري باش ما كيتخنقش. الدراري اللي كيجيهم كيتخنقوا كيديروها ليهم. هذا baffle Bluetooth باقي جديد، باقي بالكارطونه ديالو بالميكا ديالو. المهم كما قلت لكم baffle هذا خدام، ال baffle une fois كضرب فيه ال chargeur كتشعل بوطونه حمراء، عرفوا راه خدام، يعني راه كيتشارجا. وال baffle واخا تشريه وتجيبو ما تقولش راه ما خدامش، خليه واحد شوية حيت تيكون بارد ما تيبغيش يخدم، خليه في الضو واحد تقريبا واحد ساعة المكانة ولا هادي، وفاش غادي يسخن راسو غادي يعطي. المهم هذا baffle راه خدام. بالنسبة لهاد البيفان ولا هاد شي حاجة اللي كنوريها لكم كتبان لكم ما خداماش، راه غنبقى كنلوح الفيديوهات قصار فيهم دقيقة، غادي نبقى نوريكم الصوت ديال البيفان كيفاش داير، ولا شي حاجة ما خدمتهاش لكم، ما سيتهاش لكم، راه غنوريكم. كما قلت لكم راه عندي تليفون واحد ما يمكنش ليا كيفاش ندير نخدم بلوتوث باش تسمعوا. هادو راه les gants ديال الموتور، les gants شي حاجة الهربه، باش تخشيهم في يدك فيهم واحد الثوب من الداخل بحال الشكل ديال القطن، مقطنين ولكن واعرين، شي حاجة زازلوز، حتى الثوب ديالهم باش مصايبين شي حاجة ما نعاودش لك، شي حاجة qualité. المهم هادو راه زويونين. هذا واحد الكابلي ديال فيه type C، هذا شدو ربط به طوموبيل وجر به طوموبيل وما يتقطعش، كابلي صحيح فيه type C. عندي واحد المكانة هادي راه en marche راه شاعله شوها. المهم عندي شي 7 المواقن وقالوا شي 6 المواقن دابا اللي عندي. كما قلت لكم فيما كندبر على شي وحده على السماطي ديالها وهادي كنخدمها كنبيعها. شوهم هادو كاملين مكانات ديال ال tactile بصمة، هادوك كيفاش كندبر ليهم على السماطي ديالهم وال chargeur ديالهم عاد كنبيعهم، ما كاينش نبيعهم هكا. هادي واحد ديال ال sport بحال الشكل ديال ال cyclisme، المهم اما ديال صحاب الغطس. اما ديال صحاب ال sport، واحد فيهم. المهم مليح ولا واقيلا كيصلح ليهم بجوج، بالنسبة لل sport ولا بالنسبة سميتو للبحر. هذا واحد الصباط marron نمره 43 تا هو اللي بغاة. هادي واحد ديك اللي كتطلق بحال البخار من هاد الشكل ديال ال clim صغيره، دير فيها مثلا معطر وفي نفس الوقت كتبرد، باقا جديدة بالكارطونه ديالها. اللي بغاها حتى هي مرحبا. هادي راه زويونه، كتحتاج بالاخص هادي في الصيف. هادي ماكينة ديال هادي ديال العصير ديال الليمون، هادي ما تهزاش بيد وحده، هادي بديك ال qualité باش مصايبه ما تهزاش بيد وحده. وهادي واحد المرسيدس ما تمنيتها لكم كاملين، مرسيدس ناضيه. كاينين العشاق ديال الطوموبيلات هادو، شحال ما كانت من طوموبيل كياخدوها. هاد الطوموبيلات هادو كناخدهم انا فيما كنلقاهم كنشريهم، حيت عندي الناس اللي كيوصيوني عليهم بزاف. وهادي راه واحد ديال سميتها ديال البلوتوث ديال الطوموبيل، بالنسبة اللي ما عندوش مثلا بلوتوث في الطوموبيل ولا هادي كتلصق في l'arrière cigare.